هلا بطريقنا بنمرق لعند ام زكي وبناخذها معنا. ايه ماشي. يلا يلا. ها اجا خالي. اهلين خالي. اهلين. اهلين. شو وين يا مهوين؟ شايفكم لابسين؟ رايحين لبيت ابو خاطر ولبيت ابو بشير اخي. وخير شو في عنده؟ بدي اخطب خيرية بنت ابو خاطر وهدى بنت ابو بشير. ولمين الخطبة الميمونه ان شاء الله؟ لعصام ومعتز. عصام بده هدى بنت ابو بشير الفران، ومعتز بده خيرية بنت ابو خاطر النحاس. لا يا صحيح الحكي؟ ايه والله يا اخي، ان شاء الله تفرح بشبابك. ايه فوتي لجوا، ما في روحه، وانت على بيت جوزك خالي. يلا. بس اخي نحن وعدنا الجماعة وهلا هن عم. شو ما سمعتي يا اختي؟ اجلوا لنا اياها هلا. بس اخي ما بيصير. لك يلا لجوا، وانت على بيت جوزك. يلا خالي. وينك خالي؟ بتقولي لابوك يكبر راسه، فهمتي؟ تيسري. لك لو عنده بنات بده يستر عليهم، ما بيمنع لامك. شو في؟ اللهم صل على النبي. العمى شو ما عنده قلب، ولك ما بيحس فينا، ما بيحس في حدا. هدي حالك يا ابي، كرمال الله هدي حالك. استغفر الله العظيم. لك الله يجيبك يا طولة البال، الله يجيبك يا طولة البال.